كان رسول الله يحتجم نقرة رأسه هنا وسط الرأس، يأخذ بالموس دم، يحتجم رأسه كل عام مرتين، ويقول هذه هي المنقذة. يعني إخراج الدم من الرأس مو فقط مو حرام بل مفيد، لأنه يمنع السكتة في الدماغ وفي المخ. رسول الله وهو سيد الأطباء وهو سيد الكل وهو سيد الرسل كان يأخذ الدم من رأسه. من يقدر مقابل رسول الله يجيب فتوى؟ احنا الشيعة عندنا قانون، احنا الشيعة ناخذ قوانيننا الفقهية من القرآن، ثم السنة النبوية المتمثلة في رسول الله و12 إمام بعد رسول الله. هنا قول المعصوم حجة، يعني الإمام إذا الإمام الصادق عليه السلام المعصوم قال شيء كلامه حجة نسمع كلامه. بعد عمل المعصوم حجة، إذا واحد بعينكم شاف مثلا الإمام الصادق عليه السلام ده يأكل الروبيان مثلا، هذا دليل أن أكل الروبيان يجوز، إذا كان حرام الإمام الصادق ما كان يأكل. ثالثا تقرير المعصوم حجة، يعني إذا واحد عمل عملا مقابل عين الإمام المعصوم والإمام ما منعه، دليل أن هذا العمل صحيح. أجمع الرواة في قضية كربلاء تواتر التاريخ، زينب سلام الله عليها عقيلتنا، هذا ابن عباس لما يجي اسمها يقول قالت عقيلتنا، عقيلة بني هاشم زينب. أجمع المؤرخون فنطحت جبينها بمقدم المحمل، زينب اطبرت